السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم رجع لكم فيديو جديد بالقناه، وهذا الفيديو حيكون عن سلسلة الاختراعات. طبعا انا ادري انه انتم اكثركم صوتوا على هيرو كرافت، بس ما حسيت انه اكو افكار بهيرو كرافت، يعني خلصنا بنينا بيت ومزرعه. بس طبعا انا ما راح اقطع عن هيرو كرافت وحرجع له عن قريب، يعني مو عن قريب، يمكن تشوفون الفيديو الجاي اصلا هيرو كرافت. بس اقترحوا لي هسه، يعني اللي اريده من عندكم حاليا هو تروحون هسه للتعليقات وتقترحوا لي فشي مثل هذا الاقتراح مالت الجرس مالت البيت، وتقترحوا لي فشي يعني ابنيه او اسويه بهيرو كرافت. وهمين اقترحوا لي اختراع فشي تريدون تتعلموه هنا بماينكرافت. فمثل هسه اكو شخص طلب مني اسوي الجرس مالت البيت، وهسه حسوي لكم جرس البيت ويا الشرح. طبعا هذا هسه هنا خليت مكان حتى نشتغل عليه. فهسه نطب للبيت اللي انا بنيته. طبعا هو بيت فخم شويونه. هذا هو الجرس مالت البيت شباب، هذا اذا تشوفونه او هذا. فاول ما ادوسه هسه شوفوا، اول ما ادوس شو يصير؟ يطلع صوت الجرس الطبيعي اللي احنا نسمعه ببيوتنا اذا سمعتوه، فهو طبعا لازم تسمعوه. من اقدر اغير الصوت، يعني مثلا هسه خليته هيك، خليني اطلع والله اشوفه بقى شلون صار. هسه غير الصوت ويعني غير شكل، شوفوا تغير هسه نوعية الصوت. وطبعا تقدرون تحطون اي صوت تريدون. فهسه خليني اراويكم شلون اقصد، وتاخذون هسه يعني تاخذون الاشياء يعني المطلوبة. اول شيء تاخذون اي بلوك تريدون عمود يسوي سياج البيت، وتاخذون الباب للبيت، يعني اي باب هم، يعني باب بيت، اي بيت، يعني بيتك اي بيت. وهمين تاخذون آلة الموسيقى الكل يعرفها هاي، ومو ترى هاي اللي تنصنع. هسه اراويكم شلون تصنع. حتى تصنعوها تحتاجون okay، تحتاجون ثمان خشبات، وتحتاجون crafting table، وبعد تحتاجون redstone وحده. فتحطون ال crafting table وتحطون الخشب طبعا هذا على هذا الشكل، وبحيث يصير عندكم صندوق. بس لا تاخذون الصندوق، تحطون وياه redstone ويطلع لك هذا مالت الموسيقى. فصار عندنا هسه اثنين، ونشيل crafting و okay خلي بس وحده. okay، هسه خلينا اراويكم يعني شلون تصنعوه. طبعا اول شيء اكو عندك عده اصوات، الكل بلوكه اكو صوت، وحتى تطلع صوت تحتاج هاي البلوكه اللي تسوي علمتكم شلون تصنعوها. فهسه اراويكم اقصد الاصوات الموجوده. فخلينا ناخذ عدة اصوات، خلينا نشوف صوت ال TNT. صراحة انا ما مجرب صوت ال TNT، ما ادري حتى اذا كان اكو صوت له او لا. ونشوف صوت هاي همين، ما اعرف شنو هذا، حجر وهذا. وهمين ناخذ صوت ال diamond، خلينا نشوفه. يعني ناخذ عدة اصوات ونشوفه. خلينا ناخذ صوت القزاز نشوفه همين. Okay، خلينا ناخذ هذا القزاز، نحط البلوكات اللي اخذناها حتى نشوف صوتها. مثلا نحط ال TNT ونحط هاي الاشياء كلها وال diamond، ويعني الاشياء اللي اخذناها. هي طبعا هي مو ضرورية تسووها، انا بس اجي اشوف اصواتهم شلون. تحطون مالت الموسيقى فوقها على مود اراويكم يعني انه بيها اصوات، كل بلوكه تختلف عن الصوت الثانية. فسمعوا هاي صوتها، هاي تفيد بالبيت box. وخلينا نشوف هاي. okay، شوفون هذا الخشب مختلف. خلينا نشوف ال TNT. Okay، صوت ال TNT هم حلو. خلينا نشوف صوت هاي، صوت طبول هاي تطلع. وهاي البلوكة نفس ال TNT، وال diamond نفس ال TNT. هاي مختلفة مالت القزاز. فخلينا نشوف صوتها بوحدها. صوتها بوحدها مثل ال TNT باختصار، يعني ال TNT وعدة اشياء ما لها اصوات. فهسه خلينا ناخذ اي بلوكة للبيت، او انا هنا حضرت مثل بيت، او خلينا نترك هذا ونجيب يعني هسه الباب من جديد وناخذ هي هاي الآلة، وهسه رايكم شلون نسويها. طبعا هسه خلينا نطب للبيت، ويعني اراويكم اياه البيت من جوا. اعتقد ما طبيت له. فشوفوا هذا هو البيت من جوا، ما اعرف عندي احساس طبيت له. فهذا هو البيت من جوا، طبعا يعني تصميم حديث okay، استني بنيتي، ترى ما اخذت التصميم من احد. وهاي من فوق اكو مصعد هنا مال ماي، طبعا هذا المصعد مال الماي يشتمل ويا مصعد ال redstone، بس هو مو مصعد redstone ي. فطبعا انا خليته هنا بس عم تشوفونه، يعني حتى يكون ويا ذاك الاختراع اثنيناتهم فيديو واحد، لان اذا اسوي فيديو عن هذا يمكن ما تاخذ غير 41 ثانية واخلصه. وهذا هو البيت، طبعا هنا أنا يعني غرفة نوم طبيعية ماكو فيها فشي، وهاي اختها هنا الثانية تشبه. تشبه فيت يعني. وهاي من هنا البالكونه، وهسه حنسوي هنا الاختراع. وهسه ناخذ بلوكه من جديد، وناخذ باب من جديد، وناخذ هاي مالت الموسيقى من جديد، وناخذ هاي مرة جليد. طبعا جليد ما اخذناه ولا مره، بس طبعا الجليد هسه اراويكم ليش. ها هم اخذوا الجليد هذا اللي متاكل، مو هذا. طبعا اكو فرق بيناتهم، اذا تشوفون هذا شوي شفاف، طبعا هذا يختلف عن هذاك انه هذا ما يذوب اذا طخته شمس او فشي، فيكون فشي مفيد يعني اكثر من ذاك. طبعا هذا صوته مميز واحلى من هذاك، من باقي الاصوات، يعني مو احلى وانما يرهم يكون مالت بيت. فسمعوا صوت جرس بيت طبيعي، يعني عبالك من عالمنا الواقعي. فهسه ناخذ هاي يعني مدري نغطيه، بس مو هسه. فهسه خلينا نسوي هنا السياج مالت البيت. Okay، خليني افلش هذا. Okay، تقدرون تختارون خيارين، عندكم هذا البيت ابو باب. طبعا اذا اختاريتوا البيت ابو الباب يعني الوحده، فطبعا اختاروا اي بطل منه، الخشبي او الحجري، ومن تحطونه لا تحطوه قريب منه، حطوه يعني على مسافه. واذا كنتوا تريدون تحطون البيت ابو البابتين هيك يعني، فهم نفس الشيء، حطوه على مسافة ونفس الشيء، يعني ماكو فرق. تجون بعدين منها هم تقدرون تحطون بس واحد اذا تريدون. تجون هسه من ورا تحطون هاي مالت الجليد اقصد، وتحطون مالت الموسيقى وتكملون السياج، يعني انتم شو ايش قد بيتكم بعد كيفكم. فتحطون هاي هنا، وطبعا هسه نجي يعني نزينها ونحط يعني عليها هاي البوابات على مود يعني لا يبين شكل الثلج يعني طبيعي، لان يعني ما اعتقد يخلي بيتك يكون حلو. اما فاذا حطيت هاي يعني عبالك كل شيء ماكو، يعني حتى شكله احلى همين. فهسه نقدر نجي نحط هنا الابواب، وهسه نقدر يعني كمل الجرس، اذا ندوس هاي طلع الصوت نفس الصوت اثنيناتهم. طبعا اذا كنتوا تغيرون الصوت، هاي تختارون الصوت، هاي هيك تختارون الصوت تقدرون. وهسه هذا غيرته، اثنيناتهم ترى نفس الجرس مالت البيت. Okay، هيك نكون كملنا يعني الجرس. وشكرا اقترحتوا لي من جديد سالفة الجرس، واقترحوا لي اشياء ثانية اسويها، مثلا اي شيء يعني اي شيء خطر ببالكم. اشوفوا اذا كان في شيء مستحيل، مثلا تقولوا لي اركب على بقرة وطير، لا هاي ما اقدر، شلون اسويها يعني؟ فاقترحوا لي اشياء مو مستحيلة واحاول اسويها، واذا قدرت اسويها اصور، واذا ما قدرت اقول لكم بالفيديو اللي وراه، او احاول اسوي لكم اياها، يعني احاول عده مرات طبعا مو مره، واذا ما قدرت نهائي عندك يعني ما اسويها. فهسه هنا وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسوا تكتبون رايكم عن البيت اللي وراي، وتكتبون رايكم عن الاختراع، وشكرا للمشاهده. ولا تنسى تكتب لي رايك بالكومنتات همين، او شنو تريد بالفيديو اللي جاي، وهمين عن هيرو كرافت همين تقدر تكتب اي شيء، مثلا اكتب لي ابني مستشفى، ابني فندق، ابني اي فشي، مثلا اشوف يعني اذا فشي سهل واقدر اسويه اسويه. وهنا وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسى تدعمني ب like واشتراك، وشكرا للمشاهدة، وانتظروني بمقطع جديد، ومع السلامة.